منار، اهلا وسهلا. ازي حضرتك يا استاذه سعاد؟ اهلا يا حبيبتي، ازيك؟ الحمد لله. انا عندي بس 3 استفسارات عن حاجه، بس هما بسرعه يعني هقولهم بسرعه. قولي قولي يا منى. هو اول حاجه انا قاعده في بيت عيله، متجوزه وقاعده في بيت عيله. فهم دايما بيتدخلوا في حياتي، اللي هو بيسالوا انت بتعملي ايه، انت رحتي فين، خرجتي فين. فانا مش ببقى حابه اقول لهم. فمثلا اقول لهم ان انا ببقى نايمه، او انا اصلا مش ببقى نايمه فعلا. ده انا رايحه عند ماما، مع اني ببقى خارجه مشوار تاني انا وجوزي. فهل دي كده بتحسب عليا كدبه؟ لان انا لو ما قلت لهمش هم بيزعلوا مني وبياخدوا جنب وبيقعدوا يقولوا ده وحشه وعايزه تبقى في حالها وكده، مع اني شايفه ان دي مش مشكله. السؤال آه، التاني. السؤال التاني، انا دلوقتي والدتي اتخانقت مع اخواتها من فتره، من كذا سنه. وهم يعني لدرجه الخلاف ان هم ضربوها وقلعوها النقاب في الشارع. ضربوا مين؟ وضربوا اختهم اللي هي والدتي. اه، اخواتها خلانك. يعني هي والدتي اتخانقت مع اخواتها البنات. وجوازاتهم كمان ضربوا والدتي. ايه ده؟ هي واختي كانوا لوحدهم في البيت، اتهجموا عليهم نصها ضربوها لدرجه ان طلعوها في الشارع. والدتي منتقبه. قلعوا لها النقاب وقلعوا هدوم اختي، قلعوا لها العبايه بتاعتها في الشارع. لولا تدخل ولاد الحلال وكده ستروهم. فدلوقتي هي في واحده من اخواتها دول في بين الحياه والموت في المستشفى. فعايزه عماله تقول لهم خلوها تسامحني. هي والدتي مش قادره الصراحه. وعايزين يرجعوا يكلموها تاني بعد كل اللي عملوه دوت. فهي قالت لهم انا مش انا مسامحاكوا عشان خاطر تشيل الوزن. بس فعلا مش قادره تسامحهم حقيقي من قلبها. هي بتقول كده هي مسامحاهم باللسان بس في قلبها هي مش قادره تسامحهم. ماشي. فهل هي كده عليها وزر ولا لا؟ ماشي يا حبيبتي. السؤال الثالث، معلش انا اسفه طولت على حضرتك. اتفضلي انا يا فندم. اخويا تزوج. دي كانت تاني جوازه ليه. فمن اول اسبوع لقى ان مراته بتكلم شخص تاني اخر في تليفونه. فطبعا لجئ لاهلها واشتكى لهم، وان حصل واحد اتنين تلاته وكده. وخلاص دي منها كانت صغيره ومعلش، وخلاص الامور عدت على خير. اتفاجئ ان بعدها بكملش 10 ايام ان هي بتكلم حد من تليفونه هو شخصيا. من تاني وهو اسبوع؟ خاصيه، لا وهو يعني عنده خاصيه في تليفونه ان هو بيسجل المكالمات تلقائي. ده غبية خالص يعني. مفيش كده. لا اله الا الله. فهو اكتشف يعني بعدها، يعني هي بعد ما كلمته اكتشف الموضوع ده بعدها باسبوع، وهو بيقلب في المكالمات كده تسجيلات ان هي كلمت الشخص ده من تليفونه. ويعني شبه كلام خارج خالص ما ينفعش يتقال. عمل ايه بقى اخوكي؟ فهو دلوقتي غضبها عند اهله، عند اهلها. هي كانت حامل في اول الشهور. دلوقتي هي ولدت. فانا الصراحه يعني مش هضحك على حضرتك، اخويا عنده شك ان البنت دي مش بنته، لمجرد يعني المكالمات اللي سمعها مش مكالمات غزل وكده، لا حاجات كبيره جدا. فهو دلوقتي مش عايز يسجل البنت دي لان هو شاكك. فانا بقول له ما تسجلهاش غير لما تعمل تحليل وتتاكد، لان انت لو سجلتها دلوقتي ماشي. هتعيش طول العمر متردد. امم هي بنتي لا مش بنتي، خصوصا ان احنا ماشي. طب اكتشفنا. ماشي، فكره التحليل كويسه. قالك ايه؟ هو دلوقتي عمالين يزنوا عليها ويزنوا على اخويا ويقولوا لا سجل البنت دلوقتي، وماشيين بقى في قضيه محاكم وكده ورافعين عليه قواضي وحاجات من دي. هو خد العفش الصراحه بتاعه وبتاعها وعزل في حته بعيده لحد ما هو يكلم محامي، لحد المحامي ما يقول له هيعمل ايه. ماشي. بس هو في نيته ان هو عايز ينفصل عنها ويديها حاجتها، بس اهلها مش راضيين. يقولوا احنا ما عندناش طلاق، لا انتوا ترجعوا وخلاص، ده هي عيله وغلطت. مفيش حاجه اسمها ما عندناش طلاق دي. ماشي يا قلبي. يعني بالنسبة للسؤال الأولاني، فأنا شايف اللي أنت تقول لا كنت نايمة ومش كنتش نايمة، هذا كذب. لكن أنت ممكن تعملي عملية تورية. يعني أي حاجة بقى، والله أنت كنت فين تقصدي، والله يعني اللي هو من شوية أنا كنت والله في الحمام، والله أنا، لكن يعني اعملي عملية تورية تعمية عن المسألة دي. السؤال الثاني ان هو اخوالها وبتاع، يعني هذا ليس عندهم دين اصلا ان هم يعملوا مع اختهم بالطريقه دي. ولكن قضيه المسامحه ترجع اليها، والحمد لله ان ربنا ما فرضش علينا ان احنا نسامح او لا نسامح، هي في النهايه نفس بشريه، ولكن هذا من باب الفضل. الامر الثالث وهو قضيه دي قضيه النسب. يعني صعبه جدا. وانا ارى ان يعني عشان برضه يزول الشك من قلبه، ان هو بيروح يرفع قضيه. لان هو لو ما عملش كده، لو ما عملش تحليل، هم هيرفعوا قضيه وهينسبوا الولد او البنت ليه بالقانون. فهو يروح يرفع ده ويشوف الدنيا في النهايه، ونسال الله ان يسترنا جميعا يا رب بستره امين يا الجميل رب، يا رب. الستر يا رب. طيب.